المهم الدراري، غادي نبداو هنايا، غادي نشرح لكم كلشي. اولا عندنا ال IM، لانش و PM، وزيد عليها la session. La session هي اللي قررت ندخل بها هاد ال position. غتقولوا لي شنو كنتي intéressé به باش تدخل هاد ال sell ولا ال buy ولا شنو باغي تدخل؟ اولا غادي تلاحظوا ان ال prix هنايا في ال IM شنو بين لهم؟ بين لهم بان higher، هو اصلا ماشي higher. الا جينا لل higher time frame غادي نلاحظوا ان ال prix خصو يكون bearish، صافي. Donc هاد ال high هذا راه خد لينا واحد ال high ديال ال PM قبل، وزيد عليها واحد الحاجه، غادي تشوف هنايا لانش ما قدرش يجيب ال high ديال ال IM، زيد عليها حتى ال PM ما قدرش يجيب لا ال high ديال لانش لا ال high ديال ال IM، صافي. السيناريو واضح قدامي بلا ما كنصعبها قدامي، حيت الا زدت نصعبها غادي نخرج خاسر. تارجيتي في la session ال low ديال ال PM وزيد عليها ال low ديال ال IM، صافي. هذاك هو ال full target ديالي باش غادي نفاليدي ال account ديالي، لحقاش داخل ب lot size متوسط اللي هو 0.10. انتم غادي تلاحظوا هاد ال trade ها هي عطيني 42 دولار هنايا. زيد عليها stop loss راه درتو break even، صافي. زيد عليها واحد الحاجه، راه كملت ليا 2 دقائق اللي كنت كنتسناها في Blue Garden. كون كنت انا في الاول ما تايقش في هاد ال trade هادي كون راني خرجت في هاد اللحظه فاش عطاني 42. انتم لاحظتوها، ها هو بدا كيعطيني ال prix وفتح كيولي يطلع، ها هو. شوف، انا صافي كنجي لهنايا كنولي نشوف شنو عندي، صافي، بحال طريقه شنو عندي، صافي. ال prix راه intéressé بهاد la zone هادي، بهاد ال low هذا. علاش غادي نزيد نصعبها على راسي نخرج كاع؟ ها هو، شوف، صافي. خلاص، spread شوية كبير، ال prix كي manipuler. غتلاحظوني انني هنا كنتريلي ب stop، صافي، كنلعب ب stop. Donc واحد اللحظة راه طلعت فيها stop حتى من تحت غير ال point d'entrée، يعني راه مخلي فيه غير واحد 4 دولار ديال باش تاع ال commission spread، حتى باش توسع spread على غفله، صافي. Donc داكشي اللي داز، ها هو. غادي تلاحظوا انه ها شنو بدا كيدير ال prix، ها هو بدا كيطلع. واحد اللحظة بدا كيطلع. شنو وليت كنقول؟ غنحيد هاد stop، غادي نطلعو فوق من البلاصة ديال ال point d'entrée. ها انتم غادي تلاحظوا ان هنا ها هو ال prix بدا كيطلع ليا، صافي. هنا غادي نبدا نحرك stop loss، صافي. هنا غنبدا نلعب stop loss، حيت شتو، صافي، راه ال prix يقدر يقيس لي غير break even كيما طرا ليا في ال PM ويكمل. ها هو، ها انتم غادي تلاحظوا، باش تعرفوا ان ال prix anticipé على ال low، راه غادي تلاحظوا حتى الهبطه اللي كيهبط راه كيهبط هبطه قويه، يعني راه ما كيهبطش هبطه اللي عاديه. يعني كون كانت ديك الهبطه العادية غادي يحسبها غير manipulation غير. ها هو هنايا، شوف كيف بدا كيدير ليا، ها هو قرب ال point d'entrée. الدراري كتشوفوا كيما كيطلع ليا، انا كنبعد stop. هنايا راه الاغلبية منكم غيكون كيقول كون غير خرج فاش كان عطينا ديك ال 50، ولكن لا، انا ها هو راه بدا كيطلع، راه بدا كيوصل حتى ل 50 60، صافي. انا تايق فيه، تايق في ال prix غادي يقدر يهبط ويعطيني وتا stop loss راني مبعدو. شوف شوف كيف بدا كيدير ليا البو، ها هي، غادي تلاحظوا هاي راه عادي هادشي هذا. لاحظ هنايا راه اي واحد اخر غادي يخاف هنايا، ولكن شوف ال prix، راه ال prix صافي واضح غير ديك اللقطة اللي كيدير. لاحظ، صافي. هنايا كنزيد نثيق فيه، او فاش غيزيد يهبط لتحت غنهبط stop loss point d'entrée. ها هي، الاغلبية منكم هنايا في هذه اللحظة هذه غادي يقول لي، ها هي في هذه اللحظة انا رجع، الاغلبية منكم غيقولوا لي علاش ما خديتيش 91، عطاك 91. واغلبيه منكم stop loss غنقربوا بعدا لهنايا، الاغلبية منكم غادي يزيدوا 88، هذا غيضمنوا غير شي 50، لكن انا لا، صافي، انا طايق في هذه السلسلة هذه. تقول لي علاش طايق فيها؟ صافي، واضح السيناريو، علاش غادي نخاف من هذا ال market هذا؟ هاي هنايا هو بدا كيطلع، ها كنبقى نتريلي ب stop، باش مزيان تماناجي trade ديالك. ها انتم لاحظتوا هنايا، ها انتم لاحظتوا كنولي نطلع time frame وكنزيد نشوف شنو كاين هنايا، شنو دار ال prix، صافي. هادشي اللي كندير. هذا هو الحال اللي بقيت مقابل به هاد ال trade هادي. هي ولا تراجع على ال point d'entrée، يعني كنولي نتريلي stop loss. ها انتم غادي تلاحظوا اني هنايا غادي نولي نقيس stop loss، هاي واحد شي شوية غادي نبعدو، انا كنبعد stop loss، okay. هنا فين كنزيد نتاك في ال prix. ترى اي واحد اخر غادي يكون هنا خرج بحالو كاع، والله الا هنا كاين اللي غيكون خرج بحالو. وجيتيني انا شحال هذيك وراني خرجت. هنايا شوف شوف شنو بدا كيعطينا. او هنايا فاش بدا كيعطيني profit شوية كبير، صافي، زدت دخلت sell واحد اخرى. قلت غير باش نزيد نقرب كاع المسافه، نقصت من ال TP، انا بعد قربته. شو قاس في هذا ال low هذا، قلت يقدر يطلع واحد، طلع ال point d'entrée ونسقوا حنا ضايعين في drawdown. اللهم نخرج هذه بعد ديال 0.02، هاي une fois تعطيني شوية ديال ال profit نخرج بحال. شوف شوف هاد اللحظة هاد، اي واحد اخر يقدر كاع يخرج بحالو، هنايا غيخرج بحالو. راه ما خرجش كاع، زدت في ال market. هاي هنايا غنخرج. لاحظوا انها هي trade عطاتني 138، واحد اللحظة وصلت ل 140، هاي صافي. هنا فاش ولا راجع عليا ال prix وليت كنقول كون غير خرجت في ديك 130 صراحه، وبدا كيلعبوا معايا المشاعر هنايا. هاي غادي تلقى والله هنايا ولاو كيلعبوا معايا المشاعر، صافي. ولا داك 130 ولا 140 كنت كنقول غير كون خرجت بحالي، ووليت نتسنى عاوتاني شي trade idea واحد اخر ونكمل. هاي هنا الدراري غادي نخرج في 102، صافي. قلت بارك عليا بلا ما نزيد نحمق راسي، يقدر يطلع عاوتاني شي شوية ونبقى ضايعين كاع في هاد ال 100 اللي حنا كاع عطاها لنا. هذه هي ال trade الاخرانية اللي عطاتني 63، هي نفس الكمال هاد ال movement. ها انتم غادي نجي لل market، غادي نجي لل market هنايا، ها هي ال full trade اللي دخلناها. غادي نحيدو هادي، غادي نجي هكا، ها غادي تلاحظوا ها هي شوية كاملة. هذه هي ال trade الاخرانية الدراري، وها TP ديالها. المهم ال trade كان فيها 42 pips، ودخلنا ب 0.15، انتم 1.50 بي 43، هاي تقريبا 64 تقريبا بال commission بالعانه هي هاد، هاي 63.75 بال commission، صافي. الحمد لله جبنا بها target، وهاي les zones ساليناها. ودابا حاليا راه صيفطونا في السوق حتى نشوفوكم في part 2 باش تعرفوا في السوق شنو درت فيها.